نصائح وتوجيهات، وقفات ومصارحات تهم المربين مع أطفالهم في الشهر الفضيل صوم العصافير. استيقظت حلا من نومها في الليل لتشرب الماء، فوجدت أمها مستيقظة. لماذا يا أمي لم تنامي بعد؟ أصلي صلاة القيام يا حبيبتي. قيام ماذا يا أمي؟ قيام الليل. وماذا يعني ذلك؟ قيام الليل من أفضل النوافل بعد أداء الصلوات المكتوبة، ولها أجر كبير وفضل أكبر في الأيام العادية، فكيف وإن كانت في شهر الصوم؟ لذا فهي فرصة لا تقدر بثمن لمن أراد التقرب من الله سبحانه وتعالى لطلب العفو والرحمة. لذلك فإن القيام في رمضان من الشعائر العظيمة التي سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله وفعله ورغب فيها. وكيف رغب الرسول صلى الله عليه وسلم لصلاة القيام؟ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيماناً واحتساباً غفر له ما تقدم من ذنبه. وكم عدد ركعات القيام يا أمي؟ يصلي المرء الكم الذي يريده، وذلك بقدر استطاعته، فقد جاء عن الرسول عليه الصلاة والسلام أن صلاة الليل مثنى مثنى، أي ركعتين ركعتين، فله أن يصلي ركعتين أو أكثر إلى ما شاء، فالله تعالى لا يكلف نفساً إلا وسعها. وهل لقيام الليل فضل وثواب يا أمي؟ نعم، لصلاة الليل وخاصة في رمضان فضل عظيم في تثبيت الإيمان وزيادته، وهي سبب لمحبة الله والتقرب منه ونيل رضاه، ومن أسباب إجابة الدعاء وقضاء الحاجات وشفاء الأمراض وغفران الذنوب. ومهما عددنا عن فضل قيام الليل لا يمكن حصره، لذلك لا بد من الحفاظ على هذه الصلاة قدر المستطاع، سواء في شهر رمضان أو في غيره، لنيل السعادة في الدنيا والآخرة. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيراً من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك كل ليلة. تقبل الله منك يا أمي. منا ومنك صالح الأعمال يا بنيتي. نصائح وتوجيهات، وقفات ومصارحات تهم المربين مع أطفالهم في الشهر الفضيل صوم العصافير. إعداد وتنفيذ جميع الأدوار إسلام البلبيسي. هندسة صوتية ومونتاج مروان أبو الحسنى.